بسم الله الرحمن الرحيم. سنة سيد عباس، مؤسسة عالم واحد، مدرسة البارودة الابتدائية، في تمام الساعة 5 يوم الأربعاء الموافق 11/1/2012. جولة الإعادة المرحلة الثالثة. ما زال الإقبال متزايد في اليوم الثاني للمرحلة الانتخابية، ومعنا إحدى الناخبات نتعرف عليها. اسم حضرتك؟ هيام عبد الحسن عبد الله. ليه جيت النهارده يا هيام؟ جيت عشان أدي صوت. جيت عشان تدي صوتك. طيب بنتي انتخبتي ولا لسه؟ لا، دخلت. انتخبت في كم ورقة النهارده يا هيام؟ ورقة واحدة. أديت صوتي. في أي مشاكل داخل اللجنة؟ لا، ما فيش أي مشاكل. تمام؟ تمام يعني، الحمد لله. ماشي، شكرا يا هيام.